مرحبا بكم. أحمد مرزي يقدم لكم صوت الخواطر. من لم يشرب من بئر التجربة مات عطشا في بحور الجهل وتلاطمته أمواج الفتن. لا يهم أن تبحث عن المال طالما أنه بعيد عن قلبك، فإذا تمكن من القلب فاعلم أنك في خطر وفتنة عظيمة. قال بعض العلماء: الغموم ثلاثة: غم الطاعة أن لا تقبل، وغم المعصية أن لا تغفر، وغم المعرفة أن تسلب. أكثر الناس ينتظرون شيئا ما ليتغير، وآخرون يتغيرون عندما تحدث لهم صدمة أو تتغير أدوارهم في الحياة. لكن أعظم التغيير هو التغيير المقصود الواعي النابع من التأمل والإرادة والشعور بالمسؤولية. إن حياة معظم الناس تبنى أو تهدم في أوقات فراغهم. إن الغروب لا يحول دون شروق جديد. عندما تنتقد أحدا فبعين النحل تعود أن تبصر، ولا تنظر للناس بعين الذباب فتقع على ما هو مستقذر. لا تكن أحادي الرأي، فمن الجميل أن تؤثر وتتأثر، لكن إياك أن تذوب في رأي الآخرين، وإذا شعرت بأن رأيك الحق فاثبت عليه ولا تتأثر. عيوب الجسم يسترها القماش، ولكن عيوب الفكر يكشفها أول النقاش. صوت الخواطر.